لا لا، بصح ما مرضتنيش ولا عرفت لها كيفاش. j'avais une psychologie، درت لها une psychologie. هي كي تنوض تعيط انا نسكت، هي كي تسكت نجي نقول لها يما راني درت لك مسكوتشو، نوضي تشربي قهوه. دينغ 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 دينغ، نوضي كولي مسكوتشو وسكتي علينا. نوضي نوضي مسكوتشو. تنوض تقول لي سمحي لي، بالك كاش ما قلت لك كاش حاجة ماشي مليحه، ما ديريش عليا كي نكون زعفانه. Parce que انا mon beau-père قبل ما دخلت عروسه توفى mon beau-père، alors نعذرها، نقول مسكينه راح لها راجلها، bien sûr c'est le soutien moral تاعها، مشى شريك حياتها وكامل، alors علاش نزيد لها انايا؟ معليش. غدوه بنات الفاميليا هادو هما يصبروا. غدوه Alger complet كاع مسكوتشو. ايه، مسكوتشو. غدوه كاع مسكوتشو، غير تنتقل العجوزة هاكي كولي مسكوتشو وسكت علينا، هاكي هاكي مسكوتشو allez. بصح شنو حطيتي؟ كولي مسكوتشو، بصح ما قلتيليش باللي كولي مسكوتشو. كولي. غاد خلاص، غدوه كاع مسكوتشو كاع. هذا ما كان مسكوتشو ولا حليوه، ما على باليش. ما جيت عندنا واحدة تسقسينا. واش كاين؟ مادام معليش. خفاف معركات. مادام معليش une tarte، تسكت لو نعطي لها une tarte؟ Non، نعلى مسكوتشو. والله ما تقول تحب العجاجن، تحب المعارك وتحب الخفاف وتحب les cakes ولا المسكوتشو، هذا واش تحب. Sans oublier المقروط bien sûr. مقروط العسل تموت عليه. الضربة كل اثنين وكل خميس من 8 ل 10 مع ابراهيم إربان.